الاختصاص، ملك التايتلات، الفنان حسين غزال. انسى حبك أبل كل عام اموت عليك. شازمني راح تورطني حسام. الليلة ويا دعدوش، الاثنين 10 بتوقيت بغداد، على MBC العراق.